السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الليلة نتكلم عن موضوعنا مهم شديد، التعاطف والتعامل السوداني. شوفوا الفيديو ده، أحد السودانيين عمل مقلب على صاحب الفرن، وشاهدوا ماذا حدث. السلام عليكم. السلام. كيف يا شباب؟ تمام؟ تمام والله. يا دري عيش يا دري. لا دري عيش، لكن ما عندي قروش. لا هو معليش بس يومين بس. انا زول اخوك ساكن قريب هنا وظروفنا صعبه شويه، داري ايش بس ما. لا حبوب انا بتفهم موقفك، لكن الشغل ما حق. لا ما انا بجيب لك القروش انت ادفع، بس بجيب لك القروش انت. لا انا ما بقدر بالسبب بوها الشغل ما ما بتقدر؟ حق. لا ما اقدر السبب. داري 10 عيشات بس ما. لا معليش يا أخي. معليش الشغل ما حق بالله. يا داري 10 عيشات. لا ثاني ما بقدر. انا بجيب لكم القروش وريه وقول لك يقدموا كل 10 عيشات اديها اسمه. حبيبنا الشغل انا لا يتحسب يومي، هذا الشغل ما حق يا اخي. ما يتحسب شنو دول ما عنده قروش، حيكون كيف يعني؟ ما شغل سجل على اسمك هذا. هذا ما عندك مشكله، سجل على لا ما تسجل على حسابك. يا معلم ما تسجل على حسابك. انا اقول لك كلام. لا. 10 عيشات صح؟ انا بجيب لك القروش. يا كم بتاكلكم كم انت؟ اديني 10 بس انا بس بتاكلكم كم؟ اخواني بس داير 10. يا اخي انا اعتبرني اكبر منك، كويس معاك؟ يا زول بتاكلكم كم؟ اديني بس 10 ما داير. سجلها عندي 20. سجلها عندي 20. هذول سجلها عندي 20. حمل بتحمل مسؤوليه انا. جدا. اسمع خليه يا خليه. يا خليه، انا ما داير اكلفك يا شاب. يا معلم السلام عليكم. اسمع كلامي، داير اقول لك كلام. يا اخي اسمع، داير اقول لك كلام وبعتبر. يا معلم السلام عليكم. اسمع خليه، وانا ما داير اكلفك. يا ولدنا هوي ما داير اكلفك والله. هوي يا اخي انا هذول اخوك كويس معاك. لا انا اخوي، بالنهايه يا اخوان، انا بالنهايه يا اخوان يا معلم. بس من حقك ده. انا بالنهايه يا اخوان. لا بس من حقك ده انا ما داير. انا بالنهايه يا اخوان. لا حول يا اخوان هاي. كويس معاك. ما مشكلة، انا ما بكلمك. اي حاجه انت ما حقك. داير، اي حاجه تجي داير ثابت عني. حتى ما قال بيقسم من حقك انا ما خليه داير. يقسم يا زول، خليه يقسم. نحن اخوان يا اسمك، الناس والناس كل رب العالمين يا اسمك. انا كم ما يتعشنا يدي معمولين يا اسمك. انا اقول خير يا عيني هناك. عليك الله، عيني هناك. اصبر يا شاب. عيني هناك. عيني هناك كاميرا. والله دي كاميرا خفية، وانت اللي طلعت زول كريم يا اخي، ربنا يوفقك ان شاء الله. حبيبي اسمك منو يا احمد؟ والله طلعت زول راجل وزول كريم يا اخي. والله حقيقة السودان لسه فيه رجال والله. حبيبي والله. اسمك منو احمد؟ يديك العافية يا احمد. دارين نشر الفيديو ده في اليوتيوب، رايك شنو؟ حبيبي يا احمد، العيد حيشيله ولا حبيبي والله. البلد اللي تشبه هي حياتنا واحنا حياتها، هي حياتنا واحنا حياتها، هي حياتنا واحنا حياتها، وما بندور بلاها وحاتها. بعد ما شاهدت الفيديو يا اخوان، اي زول يكون في قلبه يدخل غنيمة يا جماعة. التعامل بين الناس اهم شيء. هو مقلب فعلا، لكن بتحصل حاجات كثيرة زي دي، كثيرة بتتكرر اذا كانت لنساء او رجال، كثيرة بتتكرر. اي زول يا جماعة يتعامل مع الحاجات زي دي. حب الوطن مكارم الاخلاق يا جماعة. التعامل ده زيه ما في يا جماعة. فيه انفقوا فيه ناس محتاجين يا جماعة. والحوجة دي في أي مكان بتحصل يا جماعة، سواء كانت ده أو ده. بدك فوق وقول للدنيا أنا سوداني يا جماعة. الزول ده ممكن يجي زول زي ده يكون ما أكلوا عندهم يومين أو 3 يوم، أو ما فطروا أو ما تغدوا يا جماعة، وقول للدنيا أنا سوداني. حب الناس في الناس دي حاجة كويسة يا جماعة. الناس تتعامل. ومن هنا أنا رسالت لك لصاحب الفرن أديته العيش دي، والله أنت راجل ود رجال والشهم، وجزاك الله ألف خير. ولو كان السودان ده كله ناس زيك زي ده، السودان كان وقت ده فوق، ماشي فوق، وما في زول محتاج لزول. وقت ده السودان كان فوق، وجزاك الله خير. شكرا. ما تنسوا الاشتراك ومتابعة القناة عشان أصلكم كل جديد. الناس البرة اللي في السودان يا ريت يصلها الفيديو وتدعم اخواننا لنا المحتاجين في السودانيين، المحتاجين في السودان. تدعمهم بزكوات، بأي حاجة، بأعمال خيرية لها. يلا يا جماعة، شكرا، جزاكم الله ألف خير.